السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل غاية وانتم تشوفوا في هاد la vidéo تاع اليوم كانت بزاف demandée، بزاف قلتوا لي اميره دينا what's in my bag tag. Donc راح نديرها لكم avec un grand plaisir. Donc merci beaucoup على كل وحده راهي مابونيه في la chaîne تاعي. اذا ما كيش مابونيه، abonnez تحت في ال subscribe button وكليكي في الجرس هذاك باش تلحقك notification كي نحط فيديو. انا نحط vidéo mardi et vendredi، ثلاثة ولا الجمعة على 6. Voilà، ما تنساوش تبعوني sur سناب شات، انستغرام، نخلي لكم هنا les comptes و les liens تحت في la barre d'infos. Et ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو. اذا حابين تكونوا تشوفوا تعرفوا واش كاين داخل صاكي، keep watching. Bon، الحاجة الاولى اللي هي le sac كي نروح نهضروا what's in my bag كي نروح نقرا، bien sûr ماشي what's in my bag تاع الصيف ولا، parce que les sacs تاع الصيف toujours ناخذو des sacs صغار، mais دوك انا حنهضر على school version، قرايه و ياما تاع خدمة ولا ياما اللي تسحقوا تديو فيهم الحوايج. Donc هذا صاكي فرزتو برك، كان شي مخرب، كل ما ندخل الدار يكون مخرب، c'est normal. Donc نفرزو et حنوريكم honestly واش كاين داخل، ما حنزيد عليها ما حنقص عليها، vraiment واش نرفد معايا كي نجي حنقرا وكي نجي حنخدم ولا واش كاين داخل صاكي. Donc les sacs اللي نحب ناخذهم، ناخذ هكا des sacs كبار. هاد اليامات راني ندي بزاف هاد le sac تاع Guess اللي هو هدايا جاي noir، والحاجة اللي مليحة فيه كي يتقلب، تفتحوه تقلبوه يولي هاد la couleur، donc deux sacs في واحد، وجاي يتلبس مع كلش، وجاية فيه لداخل pochette، تقدروا même هاد la pochette ترفدوها sac وحدها. Donc هو جاي شغل داخل، نوريكم، جاي شغل حقيبة كاين والو هكا شغل sac، وفيه هذه الداخل باش تخبوا فيها العفايس اللي ما تحبوش يتكسروا كي تخبط ال sac ولا العفايس اللي تخبوهم. Donc نبدا لكم بهذه. هذه كي نفتحها لداخل elle est comme ça، فيها rangement، فيها هنا سلسلة وفيها من هنايا جيوب. Donc جيوب toujours نخلي فيهم الصرف، دراهم الصرف، باش تجيني على يدي كي نجبد، ما نحبش نجبد ال portefeuille نفتحو وكذا. Donc في ال portefeuille نخلي زعما نخلي فيه كوارط و des billets، mais لهنا نخليه beaucoup plus الصرف. المهم في السلسلة، وين السلسلة نحط bon ما عنديش انا معايا مكياج، ما عنديش sacoche تاع مكياج، mais عندي هذه. Donc ناخذ معايا الريحه اللي دائما داخل صاكي هذه، parce que نحسها صغيرة و صغيرة، en plus de ça تجي في ال sac، واسمها Diesel Lover Dose، la dose تاع العشيقين. Donc ريحتها بزاف هايلة. Donc دائما داخل صاكي، ما jamais نمشي بلا ريحه، لازم ريحه تكون داخل ال sac. و toujours اختارت واحد، اختارت زوج، اختارت ثلاثة، ça dépend، اختارت نحط وننساهم داخل ال sac. عندي هذا ال rouge Wet n Wild دائما داخل صاكي، هذايا ملي شريته هنا. عندي les pinceaux تاع MAC Soar، وعندي gloss داخل toujours هذايا داخل ال sac. Et هنايا تلقاو des bons كي نشري ولا toujours نخبيهم، ما فهمتش علاش. اذا نتوما كيما انا just tell me. و bien sûr les clés تاع الدار و les clés تاع الطوموبيل toujours هنايا داخل هاد البلاصة. Après شوفوا عندي عفايس bizarres في ال sac، تما ما تحيروش. Après عندي mon carnet، عندي هاد le carnet دير 2 اورو عند Primark، هاوليك كي ما تنحاش même pas. Donc هذا le carnet تاعي اللي نديه معايا و stylo toujours داخل، دائما هذا داخل صاكي، نكتب فيه عفايس لازم نديرهم، des idées، ولا كان عندي meeting ولا مع bon it's my job، يكون عندي meeting ولا باش نكتب فيه واش راهو très important. كيما هنا في la page تلقاو vidéo to film، les vidéos باش نفيلميهم، les vidéos لازم ندير لهم مونتاج، تخطيطات. المهم mon carnet نكتب فيه، donc فيه العفايس و toujours داخل. تقولي اميره دوزان تاع قرايه، دوزان تاع قرايه toujours عندي un classeur، ال classeur هذاك فيه كاع دوزاني تاع قرايه، les polycopes، الوراق اللي نكتب فيهم، ستيلواتي، les marqueurs تاوعي، حاطتهم toujours داخل ال classeur، وهذاك ال classeur ما يخطينيش، ديما في الطوموبيل باش. غير نلحق نقرا نجبدو ونطلعو معايا للدار غير يكون عندي وظيفه، sinon دائما قاعد داخل الطوموبيل. Parce que دوك نفهمكم، parce que حنايا نقراو ب les emails، يعني القراية très importante تكون في ال PC، voilà نتبعتو ما بيناتنا، نصورو نبعتو لبعضنا، donc هادي قرايتي، don't judge me. Le carnet toujours لداخل. My wallet، ال portefeuille تاعي، عندي portefeuille هذا تاع Guess باش يخرج مع ال sac. Donc لداخل carte d'identité الخضراء، فيه la carte d'identité، شوية دراهم et les cartes visite. هنا عندي carte visite حاطه des bons. شوفوا مرة عرفتي واحد les bons داخل، bon تاع نشري حلوه، كاين bon نشري نروح نخلص كراكو، كاين bon نروح نفالسي، كاين bon، تما les bons راهم partout partout. عندي فوتوكوبي تاع la carte d'identité toujours داخل. حاجة واحدة اخرى داخل ما تخطينيش، impossible تخطيني، زوج عفايس نوريهم لكم على الكربة لي jamais يخطوني، اللي هو معقم الايدي. طبعا عند كاع les pharmacies، كاع les supermarchés. هذا bon ما نحبش اللي فيه ريحه، نحب هذا اللي فيه ريحه l'alcool، نموت نموت عليه. ما كاش حدا maniaque، bon كاين اكثر مني mais انا بزاف maniaque في العفايس، نمس باب ولا كي نجي حناكل ولا toujours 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 معقم الايدي معايا، toujours toujours. Déjà عندي زوج، واحد طوموبيل وواحد داخل sac en cas où، دائما داخل ال sac. هذا لازم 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 باش نحل نسوتشي surtout وجهي تدخل لتحت. Je suis comme ça، مانيش نكزاجيري، انا هكذا. و papier mouchoir دائما، هذه دنيا، papier mouchoir دائما داخل ال sac، هذه دنيا دنيا، ماشي غير نيفك اللي يخونك، يخونوك بزاف عفايس. Donc دائما papier mouchoir ومعقم الايدي. عفسه واحدة اخرى تاع بنات ما نقدرش نوريها لكم، البنات على بالكم، toujours في ال sac، ما تريسكيوش، toujours في ال sac، ما غير تحسبوا بنات، toujours في ال sac، parce que capable نتيا، capable صاحبتك، capable اي وحده تسحقها، donc toujours داخل. الحاجة ال bizarre خليكم هي الاخر، toujours mon chargeur معايا، chargeur وين نروح نديه، وين نروح نديه، لو كان ننساه نعاود ندير demi-tour نعاود نولي، parce que نضل في سناب شات و batterie ما تشدش ما تشدش. Donc chargeur تاع تليفون toujours داخل ال sac toujours. Et médicaments، الدواء، دوك نروح الدواء بومبا in case، toujours داخل ال sac. الدواء، زوج دواوات ما يخطونيش و don't judge me. عندكم اللي هو واسمو Spasfon، ما يخطينيش من ال sac، سطر soit انا تحكمني soit كش وحده، toujours دائما داخل ال sac. و Nébiol، لو تقولي شنو Nébiol البنات، je sais pas نتوما كيما انا، mais انا public ماشي ما باش ça se passe ici dans ma tête، mais غير ندخل نحس روحي حكمتني infection، نحس روحي حكمتني infection، donc toujours Nébiol دائما معايا، دائما معايا Nébiol. نبعك شنو Nébiol؟ Nébiol دواء تاع l'infection، دائما داخل ال sac وفي الدار ما يخطيناش Nébiol. Je sais pas ما باش داني في la seule هنايا، mais يقولوا لي تحت في les commentaires، mais Nébiol دائما داخل ال sac parce que I don't trust المعقم وكلش، donc دائما الوقاية خير من العلاج. Donc دائما نحس شغل ندخل toilette publique نشربو بلا ما نحس والو نشربو. Je suis bizarre، je sais، هادو من العفايس اللي راكم تعلموهم عليا. الحاجة الاخيرة اللي ما تخطينيش من ال sac، ما تخطيش من الدار، ما تخطيش من الطوموبيل، انا غير نوريها لكم تضحكوا وتقولوا لي مهبوله، mais bon. C'est quoi؟ شنو هذا اميره؟ هذا الشب، حنا نسموه الشب، اذا عنده اسميه واحدة اخرى قولوا لي وسمحوا، يبان كريستال. وهادو هما العفايس اللي كاينين داخل صاكي. دوك تقولي لي خصت عفسه، خصت الماكلة داخل صاكك. ما وليتش نحط الماكلة بزاف داخل صاكي، ولا نشريهم ناكلهم sur place ونرميهم، donc jamais نخلي عفسه داخل صاكي. chewing-gum كانت عندي بواطه داخل ال sac، البارح تنحات من ال sac. انا ما ناكلش chewing-gum، ما ناكلوش، ما نقدرش نحمل chewing-gum. عندي عام ملي وليت ما نحبوش وما نقدرش ناكلو، ما نقدرش نمضغ، j'aime pas. واللي يحب ياكل chewing-gum نعطيلو، c'est tout. Je suis la fille اللي toujours عندها chewing-gum، اميره chewing-gum، mais نشريه mais ما ناكلوش باش نمدو للناس، ما باليش في comme ça. Je suis comme ça, j'aime partager. Chewing-gum, voilà, et عفسه واحدة اخرى اللي واقيلا ناقصه صاكي، ما علاباليش شنو هي. Donc voilà la vidéo، ان شاء الله تكون فاتكم ولا عجبتكم، ولا كاش حاجة ناقصتكم في صاكم حتى تلوحوها دوكا، ولا عفسه راهي ناقصني وتشوفوها بلي indispensable بلي ما تقدروش تستغناو عليها. قولوا لي تحت في les commentaires وقولوا لي نتوما واش تحطوا في صاكم، الا نتوما كيما انا ولا ماشي كيما انا. Donc just tell me، et نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. Bye.